الجمهور خصوصا اللي ما كاين اللي ما لقاش ال ticket، ولكن كنوجهوا احنا لعابه ما لقيناش ticket. لا، كيف قلت قبل، انا غدا واخا نكون، يعني واخا نكون 99% واجد، ما خصنيش نلعب، خصني نكون 100%. كاينين دراري اللي حنا عارفين بلي groupe اللي تيدخل فينا تيقضي الغرض، الدراري كاملين اللي عندهم مستويات، اللي يلعبوا في فرق كبيرة في العالم. donc الدراري، كاينين دراري اللي 100%، كاينين دراري اللي ما لعبوش اللي تما في 100%، كيترينيو يوميا، donc يستاهلوا غدا يكونوا. انا غدا ما خصنيش نفكر على راسي انايا بني واحد من les leaders ديال الفرقه. صافي، غير بديت كنجري شويه، كنقيس كره، صافي، غدا خصني نكون انايا. غدا كنفكروا كاملين على حلم واحد، هو ان شاء الله هذا اللقب يبقى في بلادنا ونفرحوا كاملين ان شاء الله غدا. كيف تنقولوا، راه قال وليد وقيلا مني خدا هذا le poste هذا ديال l'entraîneur ديال l'équipe nationale، كي تيقول بلي حنا عائله. وليد حاجة اللي تنبغي نحيي عليها هو نجح يدير واحد ال groupe اللي الدراري كاملين بحال خوت، اللي تيدخل تيلقى الدراري وراه كيشجعوا فيه. donc حنا عارفين بلي غدا voilà، اللي غادي يدخل ان شاء الله غادي يقضي فينا الغرض، اللي غادي يدخل غادي يكون ان شاء الله على حسن الظن ديالنا. وكيف تنقول، حنا تنعاونوا بعضياتنا. يعني اهم حاجة في les compétitions بحال هكا هو يكون عندك واحد groupe، تقدر تكون عندك لعابه الطراز العالي العالمي ديال العالم كامل، يكونوا من احسن les joueurs ديال العالم كامل، ويكون ال groupe ما عندكش مزيان، donc ما غادي دير والو. Donc الحمد لله، حنا غاديين على الخطوات ديال كاس العالم. كان عندنا واحد ال groupe اللي كان تناسق، واحد ال groupe اللي زوين، والحمد لله غادي ان شاء الله باش نحققوا ان شاء الله. Soit tranquille، كيف بريبارينا الماتشات اللي فاتوا، تنوجدوا لهذا الماتش هذا. ما صارش نسبقوا لا حدث لا حتى شي حاجه. حنا غدا عندنا ماتش، غادي يكون 11 لاعب ضد 11 لاعب، donc غادي يوجدوا لي الدراري كيف وجدوا الماتشات اللي فاتوا. وان شاء الله ملي غادي تسالي، ملي l'arbitre غادي يصفر ونكونوا ان شاء الله حنايا champions d'Afrique، هذيك الساعة نفرحوا كامل. ان شاء الله مقابله تكون زوينه، الحمد لله حنا مستعدين لها بما يكفي، احنا موجودين لهذا الماتش ان شاء الله. كل حاجة والطعم ديالها، ولكن هذه compétition اللي كينتظروها المغاربة كاملين، حنا موجودين لها. كيف ما قلت من قبل، ضغط ايجابي الحمد لله. لا لعابه، كاينين لعابه كبار هنا مولفين على هذا الشيء، الحمد لله كل شيء واجد للموقع ديال غدا ان شاء الله. Bien sûr غيكون عنده دور كبير، حنا مستعدين، مستعد هما يجيو يساندونا كيف ما كيساندونا ديما، يجيو يديروا داك الشيء اللي عليهم بحال الماتش ديال نيجيريا. تبارك الله عليهم، عندي ما نقول، ان شاء الله يكون الخير. كنستعدوا ليه بحال جميع المباريات. عندنا هدف واحد اللي غدا ان شاء الله غندخلوا على قبل الهدف ديالو، هو تحقيق اللقب ان شاء الله ونفرحوا الشعب المغربي. الشعور ديالي اخويا مختلف بزاف على الشعور ديال بيراميد، خصوصا انك كتمثل البلاد ديالك. التظاهرة هذه كبيرة بزاف على كاس افريقيا ديال دوري الابطال. ان شاء الله غدا غنحققوا اللقب ان شاء الله ونفرحوا الشعب المغربي ونفرحوا مجموعين ان شاء الله يا ربي. وكيف قلت لك اخويا، المقابلة كنوجدوا لها بحال جميع المقابلات. غدا غندخلوا على قبل هدف واحد، هو الفوز ان شاء الله وتحقيق اللقب ويبقى في بلادنا ونفرحوا مجموعين ان شاء الله. Spécial بزاف. و stress ضروري، حيت كيف كنقول لك البطولة منظمة في بلادنا، ما خاصهاش تخرج ان شاء الله من بلادنا. ضروري هاد stress كيكون موجود، وان شاء الله غدا نتمنوا نربحوا في الماتش ونساليو بكري ان شاء الله يا ربي. رسالتك للجمهور المغربي اللي غيكون ان شاء الله اخويا، اهم حاجة عندنا هي اللي كيدخل كيقوم بالواجب ديالو. حنا ما كيهمناش شكون اللي كيلعب، حيت حنا عارفين المجموعة كامله، اي واحد كيدخل كيقدم كل ما عنده على قبل هدف واحد وهو الفوز ان شاء الله.